عباد الله، فالموت حق حتى لملائكة المقربين كملك الموت عليه السلام، فالكل يموت ويفني وكل من عليها فأن ولا يبقي إلا الحي القيوم العزيز الغفار. قال الله تعالى: لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار، فلا ملك إلا ملكه، ولا سلطان إلا سلطانه، ولا شفاعة إلا بإذنه. وقال الدقاق: من أكثر من ذكر الموت أكرم بثلاثة أشياء: تعجيل التوبة، وقناعة القلب، ونشاة العبادة. ومن نسي الموت عقب بثلاثة أشياء: تسويف التوبة، وترك الرضا بالكفاف، والتكاسل في العبادة. قال التيمي: شيئان قطعا عني لذة الدنيا: ذكر الموت وذكر الموقف بين يدي الله تعالى.